ها الدرويش، كضيتك، شو تسوي؟ شو اسوي دكتور وراي؟ شو اسوي؟ اشتريت كلاص حليب، طبيت الدبة لقيتها مخلصه، شغلت هذا ال heater على الكهرباء لقيت الكهرباء طافية. الله يسامحك. بديت الله بلوى يسامحك. بلوى، قلت الله يسامحك. يعني ما عندي شيء غير الله بعد اتجه له. شيء لمانه حامي، قلت بعد هو الله يساعدني، خليني اسمع. والله شوفني شوفني. اليوم اطبخ عليها فوق داعش والبلاء، نوب ماكو كهرباء. الله اكبر. شوف. يا عراق. شوف هذا العراق، شوف على الشيء اللي ما نسوي بعد، ما يحتاج غاز ولا كهرباء ولا طرقاعه. والله هاي تجاربك فد شيء. لا اله الا انت يا ربي، يا تجارب. شوف الحليب، شوف الحليب ايش راح يصير بيه. ها شوف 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 ايش يصير، شوف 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 الشيء اللي مانا هاي على الطبيعة، هاي الشيء اللي مانا هاي اصلا ما تاخذ منك وقت، ما تاخذ منك وقت. سبحان الله سبحان الله. حليب صح حليب. ما تاخذ منك وقت، ما تاخذ منك وقت، هاي الشيء اللي ما تاخذ منك. سريع الفضل يا تقهوى. صب. تقهوى يا شيخ، تقهوى تقهوى تقهوى، انا حليب تقهوى، هذا حليب. والله عاش ايدك عاش ايدك. شلون؟ خوش طريق. هذا العراق ما حد تروح تدور على الكهرباء والغاز، ربك موجود، الشيء اللي ما موجود. سلام الله عليك.